يا أستاذ رضا، اتفضل. أنت طبعا ما شفتش الوالي. لا يعني اعرفه بس حاجة بسيطة خالص. اه. هو ولما توفى قبل ما ادخل المدرسة. اه الشيخ حمدي توفى قبل ما انا ادخل المدرسة. من الناس برضك عايزة تعرف، انت يعني ما حضرتوش وانت طفل طبعا لا، يعني الناس عايزة تعرف ايه يعني حاجات عنه. الشيخ حمدي عملاق ومن المقرين الأوائل في مصر. طبعا. خدت بالك وياما يعني السيدة أم كلثوم، قول لنا قصته مع أم كلثوم وقصته مع أبو وهاب وقصته مع فايدة كامل. الشيخ حمدي الزامل كان يربطه علاقة وطيدة بأسرة السيدة الفاضلة الست أم كلثوم عليها رحمة الله. اه. كان مصاحب الأستاذ حسن السيد عمدة طمية الزهيرة، اه. ابن عم الست أم كلثوم. اه. فلما توفت السيدة أم كلثوم أو قبل الوفاة، الأستاذ حسن السيد خد الشيخ حمدي معاه في الفيلا بتاعتها اه. قبل ما يدخل الإذاعة، اه. وقالت له اقرأ عشر. اه. فقرأ عشر صغير كده الشيخ حمدي. اه. فالسيدة أم كلثوم أعجبت بصوته اه. وأثنت عليه، اه. وقالت له لازم تقدم للإذاعة اه. لأن أنت المفروض تدخل الإذاعة. اه. طبعا في الفترة دي الشيخ حمدي ما كانش في الإذاعة، اه. بس كان واخد شهرة كبيرة قبل ما يدخل الإذاعة. طبعا الشيخ طبعا. حمدي مشهور من قبل طبعا. ما يدخل الإذاعة بفترة كبيرة. طبعا معروف يعني. فجت بعدها بفترة بسيطة توفت الست أم كلثوم، لا، أو قبل في ما. حتة برضك انت اتفضل نسيتها. نسيتها. امم يقال ان هي من اعجابها للشيخ حمدي. اه هي ال- قالت له عندك لما أثنت على صوته وأعجبت بصوته، قالت له أنت عندك بنات يا شيخ حمدي؟ قال لها أيوة عندي بنتين. اه. قامت أهدت له قال على الكردان بتاعها بتاع السلسلة الدهب، اه. وادت له قالت له وادتها له اتفضل دي هدية لبنتك، اعجابا لصوته. إعجابا بصوته. حصل. اه اه. وطبعا الست أم كلثوم لما تعجب بصوت طبعا. يبقى طبعا ده بقى صوت في امال القمة. ايه؟ لا طبعا، امال اه ايه. وراح بقى حضر بقى الميت الأربعين بتاعها. طبعا حضر الأربعين. وطبعا الشيخ مصطفى اللي كان مسؤول بتقديم القراء، اه. الشيخ مصطفى اه. هو المسؤول بتقديم القراء، اه. وهو المسؤول هو اللي كان بيقرأ أصلا. اه. الأستاذ محمد عبد الوهاب رحمة الله على الجميع اه. قال للشيخ مصطفى أنت اللي تقرأ. اه. فالشيخ الأستاذ حسن السيد قال لازم الشيخ حمدي الزامل دعاه. طبعا مم. الأستاذ حسن السيد دعا الشيخ حمدي فقال له لازم يقرأ، مم. الشيخ حمدي الزامل لازم يقرأ. اه. في الفترة ديت ما كانش في الإذاعة. فلما قال للأستاذ محمد عبد الوهاب، قال له لا ده مش في الإذاعة ما يقرأش. اه. حصل. على ما نسمع احنا اه. طبعا سامعين الكلام ده من ناس كبار في السن، وكان الشيخ مصطفى. والشيخ حمدي هو اللي حاكي الأوضاع اه. للوضع اللي حصل للناس اللي والش... احنا سمعنا منهم. وكان الشيخ مصطفى في الوقت ده بقى طبعا حاجة. أسطورة الأساطير. طبعا. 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 مم. طبعا لما الشيخ حمدي طلع على التخت اه. وقرأ، الأستاذ محمد عبد الوهاب خرج بره، اه. زعل. زعل اه. انه وهو ما سمعش الشيخ حمدي ما اصلا. يعرفوش، ما اه. كانش يعرفه. اه. فطبعا يعني بنسمع من الناس بعد 5 دقايق بالظبط. هو ولا مؤاخذة يعني فكان هو غضب على اساس انه كان عايز الشيخ مصطفى يقرا. عايز الشيخ مصطفى اللي يقرأ، اه. يقرأ على طول. واصلا ما سمعش الشيخ حمدي قبل كده. لا ما سمعوش، اه. ما سمعوش. اه. طبعا الشيخ حمدي الزامل طلع قرأ اه. 5 دقايق بالظبط. الناس بتقول جاب الكرسي وقعد قدام الشيخ حمدي اه. يقول له هات الحتة دي تاني والحتة دي تاني والحتة دي تاني. لما سمع الصوت وقع جابه بره. اعجب بالصوت، ده انبهر بالصوت مش اعجب به كمان. فقام دخل بقى الصوت يعني عجبه وحاجه حلوه. اه طبعا فقام دخل بقى من غير ما، وكان طالع غضبان، هو انبهر بالصوت يا دخل شيخ، بنفسه بقى انبهر. من غير ما حد يقول له تعال. دخل اه. لوحده قاعد قدام الشيخ حمدي، اه. هات وعيد وزيد. الشيخ حمدي يعيد. اه. امتدت القراءة لفترة طويلة. اه. فلما انتهى الشيخ حمدي من القراءة
قال للشيخ مصطفى ازاي ده مش في الاذاعه بنفس آه. اللفظ. آه. انا سامع اللفظ ده من الاستاذ محمود امان، مم. الاستاذ الدكتور محمود امان، محل الزيات. طبعا محل الزيات وما ادراك ما محل الزيات، طبعا اللي على حبها للشيخ حمدي والقراءه طبعا. للشيخ حمدي اللي كان بيقرا فيه. طبعا. قال له ازاي ده مش في الاذاعه، ده لازم يقدم للاذاعه. مم. قدم للشيخ حمدي للاذاعه بعدها على طول مباشره، ونجح الشيخ حمدي الزامل في اختبار الاذاعه والتلفزيون في ان واحد في نفس الوقت في نفس التوقيت، مم. وجاب تقدير امتياز في نجاحه في الاذاعه. مم. طبعا دي حاجه نادره بقى لما تحصل، لما واحد ينجح من اول مره ويجيب امتياز أقول وفي لحضرتك الاذاعه والتلفزيون في نفس الوقت. أقول لحضرتك على حاجة. اتفضل. واحد من اللجنة اللي كانوا بيمتحنوا الشيخ حمدي اتفضل. كان له واحد مجوز بنته مم. أعرفه مم. اسمه الأستاذ خالد الخولي. اه. فكان بيسأل الراجل ليه على الشيخ حمدي على نسيبه، ايوه. فأقول له أنا كنت من لجنة، أنا والشيخ رزق خليل حب. ايوه. فبقول لما جينا نسأله ونقول له نكتب في الشهادة بتاعته إيه، طبعا اللي فيه جيد وفيه ممتاز وفيه حاجات زي كده وفي جيد جدا وفيه جيد وفي جدا. مقبول. قال لهم اكتبهم هبة من الله. مم. يعني هبة من الله بقى، حاجة فوق بقى الجيد وفوق الجيد جدا وفوق الحاجات دي ما كلها. هو الشيخ عامر عثمان كان في اللجنة، كان في اللجنة، والشيخ رزق خليل حبة كانوا في اللجنة. كانوا في اللجنة. قالوا لا ملاحظات عليه اه وتقدير امتياز. اه ابن اخته بقى حضرتك بتقول ان هو بيقول نكتب جنبه ان قالوا هو لي موهبة من عند الله او هبة من عند نكتب الله. في الشهادة بتاعته ايه هبة من عند بتاع الله. الامتحان مم. انه هبة من الله. اه. غلق يا استاذ رضا.